عندما يدعو الله تعالى المؤمنين في القرآن الكريم، فإن دعوته غالبا ما تكون مرتبطة بتحقيق ادعائهم اللفظي بالإيمان، وذلك لأن ادعاء الإيمان اللفظي دون العمل لا قيمة له في الإسلام. فالأعمال هي الدليل والبرهان المطلوب من المرء الحصول عليه حتى ينال الثواب والرحمة في الدنيا والآخرة. وكما أن الشجرة المثمرة لا تنفع إلا إذا أثمرت، كذلك الإيمان لا ينفع إلا إذا أثمرت. سورة البقرة الآية 208. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كفة. وهذا يدل على أن المسلم لا البد أن يجمع بين شطري الإسلام، أي الإيمان الداخلي المدعوم بالأعمال الظاهرة، وهذه الأعمال تتضمن استخدام النعم التي وهبها الله للإنسان في الأمور التي ترضي الله تعالى، كما بين ذلك القرآن الكريم وأحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم. والواقع أن تعريف المسلم هو من أسلم نفسه لله تعالى، وبالتالي فلا وجود لمسلم لا يمارس الإسلام، لأن عدم ممارسة الإسلام يتناقض مع تعريف كلمة مسلم. كما تحذر الآية الرئيسية المسلمين من تجنب الموقف الذي يجعلهم يختارون جوانب الإسلام التي يتبعونها وتلك التي يتجاهلونها اعتمادا على رغباتهم. وهذا هو الشخص الذي يعامل الإسلام كمعطف، وبالتالي يرتديه ويخلعه متى شاء. وهذا الشخص لا يطيع الله تعالى ولا يعبده، بل يطيع ويعبد رغباته فقط. سورة الفرقان الآية 43. أرأيت من اتخذ إلهه هواه. في الواقع فإن اختيار أجزاء من الإسلام التي يجب اتباعها وتجاهلها قد تم وصفه بأنه كفر بأجزاء من الوحي الإلهي، على الرغم من أن المسلم قد يدعي الإيمان بالقرآن الكريم بأكمله. سورة البقرة الآيتان من 84 إلى 85. هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا من قومكم من ديارهم وتعاونون عليهم على الإثم والعدوان، وإن جاءوكم أسرى فديتموهم وقد حرم عليكم إخراجهم، أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا الخزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. إن من يختار ما يتبعه من تعاليم الإسلام حسب رغباته إنما يجلب العار على نفسه في الدنيا والآخرة. فالأشياء الدنيوية التي يحصل عليها بالتنازل عن تعاليم الإسلام سوف تصبح مصدر توتر وبؤس ومتاعب له في الدنيا والآخرة، حتى لو عاش لحظات من المرح والترفيه، لأنه لا يستطيع أن يفلت من سيطرة الله تعالى. ولأن موقفه هذا سوف يشجعه على إساءة استخدام النعم التي وهبها الله له، فسوف يزيد من متاعبه وضغوطه وصعوباته في الدنيا والآخرة. سورة التوبة الآية 82. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. سورة طه الآيات من 124 إلى 126. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى، قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا، قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. إن من يختار ما يتبعه من تعاليم الإسلام أو يتجاهلها حسب أهوائه إنما يتبع خطى عدوه اللدود إبليس، فهو أول من تصرف على هذا النحو حين رفض أمر الله تعالى بتكريم النبي الكريم آدم عليه السلام. سورة البقرة الآية 208. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. من اتبع خطوات الشيطان لن ينال راحة البال والنجاح لا في الدنيا ولا في الآخرة. ومن مظاهر اتباع خطوات الشيطان العمل بالبدع التي لا تستمد أصولها من مصدرين للهداية: القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فكلما زاد العمل بمصادر المعرفة الدينية الأخرى ولو كانت تؤدي إلى الخير، قل العمل بمصدر الهداية مما يؤدي بدوره إلى الضلال. ولهذا حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في سنن أبي داود برقم 4606 من أن كل أمر لا يستمد أصوله من مصدر الهداية فهو مردود عن الله تعالى. والواقع أن الآية الرئيسية التي نناقشها قد نزلت على وجه التحديد عندما أرادت مجموعة من الصحابة رضوان الله عليهم الذين كانوا يهودا أو نصارى في السابق أن يستمروا في العمل بتعاليم دينهم السابق التي لا تتعارض مع تعاليم الإسلام.
وقد سبق بيان ذلك في تفسير القرطبي المجلد الأولى ص 131. وبالإضافة إلى ذلك، كلما عمل الإنسان بمصادر أخرى من المعرفة الدينية، بدأ في العمل بأشياء تتعارض مع تعاليم الإسلام. وهكذا يضل الشيطان الناس خطوة بخطوة. على سبيل المثال، ينصح الشخص الذي يواجه صعوبات بأداء بعض التمارين الروحية التي تتعارض وتتحدى تعاليم الإسلام. ولأن هذا الشخص جاهل ولديه عادة العمل بمصادر أخرى من المعرفة الدينية، فسوف يقع بسهولة في هذا الفخ ويبدأ في أداء التمارين الروحية التي تتحدى تعاليم الإسلام بشكل مباشر. بل وسيبدأ في الاعتقاد بأشياء عن الله تعالى والكون تتعارض أيضا مع تعاليم الإسلام، مثل الاعتقاد بأن الناس أو المخلوقات الخارقة للطبيعة يمكنها التحكم في مصيرهم، حيث يأخذون معرفتهم من غير مصدر الهداية. ومن هذه الممارسات والمعتقدات الضالة كفر واضح، مثل ممارسة السحر الأسود. سورة البقرة الآية 102. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. وهكذا فإن المسلم قد يفقد إيمانه دون أن يشعر، وذلك لأنه اعتاد أن يعمل بمصادر أخرى للمعرفة الدينية. ولهذا فإن العمل بالبدع الدينية التي لا تستمد جذورها من المصدرين المذكورين هو من اتباع خطوات الشيطان. سورة البقرة الآية 208. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. كما أشارت الآية 209، فإن مفتاح تجنب اتباع خطوات الشيطان هو تعلم القرآن الكريم وأحاديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم والعمل بها. وكلما فعل المرء ذلك، زاد استخدامه للنعم التي منحت له بطرق ترضي الله تعالى. وهذا يؤدي إلى الحماية من الشيطان وراحة البال في العالمين. سورة الحجر الآية 42. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وسورة النحل الآية 97. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. والسورة 5 المائدة الآيات من 15 إلى 16. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. وسورة البقرة الآية 209. ولكن إن زللتم من بعد ما جاءكم البينات. ولذلك فلا عذر لأحد، فالأدلة الواضحة من القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم قد أعطيت للبشرية، وهي في هذا العصر في متناول أغلب الناس. ومن جهل تعلم التعاليم الإسلامية والعمل بها لن يفلت من سلطان الله تعالى، وسيواجه عواقب اختياره وأفعاله في الدنيا والآخرة. وهذا هو السبب الرئيسي وراء فشل العديد من المسلمين في الحصول على راحة البال، حيث يفشلون في تعلم التعاليم الإسلامية والعمل بها حتى يستخدموا النعم التي وهبها الله لهم بطرق ترضي الله تعالى. ولأن الله تعالى يتحكم في قلوبهم الروحية دار راحة البال، فلن يجدوا راحة البال أبدا. سورة النجم الآية 43. وأنه هو الذي أضحك وأبكى. وسورة البقرة الآية 209. فإن زللتم من بعد ما جاءكم البينات فاعلموا أن الله عزيز. ولكن بما أن الله تعالى حكيم، فهو وحده القادر على توفير قواعد السلوك اللازمة للناس لتحقيق الحماية من الشيطان وفخاخه العديدة حتى يتمكن الناس من الحصول على راحة البال. تستند قواعد السلوك هذه إلى تعاليم القرآن الكريم وأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. لذلك يجب على المرء أن يتصرف كمريض حكيم يقبل النصيحة الطبية من طبيبه ويعمل بها، لأنه يعرف أنها الأفضل لسلامته العقلية والجسدية، حتى لو تم وصف أدوية مرة له ونظام غذائي صارم. ولكن في هذه الحالة يمكن للطبيب البشري أن يخطئ، بينما الله تعالى حكيم، وقبول ما وصفه والعمل به لن يؤدي إلا إلى راحة البال والنجاح في كلا العالمين. سورة البقرة الآية 209. فإن زللتم من بعد ما جاءكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. وسورة يونس الآية 57.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. أكثر من 500 كتاب إلكتروني وكتب صوتية ورسوم بيانية وملفات بودكاست ومدونات مجانية متاحة على موقعنا الإلكتروني www.shaibud.com.